السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم مستر الياس، وال sujet تاعنا تاع اليوم هو كيفاش تشري في واد كنيس. Bon، اللي ما يعرفش واد كنيس هو c'est un site d'achat sur internet. يا محينك jamais تكون موسوس. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. حبيبي، انت هو تاع واد كنيس؟ انا هو. ورينا السلعة حبيبي. هاو ليك تليفون حبيبي، تخشى ما فيه، état 9 sur 10، جاي من l'Angleterre. وكيفاش هذا 9 sur 10؟ على ماشي 10 sur 10 يا Occasion هذا، تحب 10 sur 10 شري في الحانوت. حبيبي، وكيفاش تخشى ما فيه؟ باين كنت راميه في الدار، عياك حبيت تبيعوه. يا خو تخشى ما فيه، انا نستحفظ، داير له anti-choc، نتهلا في تليفوني يا. بس قلت لي جاي من الانجليز. جاي من الانجليز حبيبي. كيفاش هذا جاي من الانجليز؟ سماك هذا باين سامسونج كافر هذا يا. كيفاش كافر؟ انت موسوس، كارات وسويس انت. يا قلع قلع، ما نبيعش ما نبيعش. كيفاش هذا ما تبيعش؟ سماك باين كنت حاب تلعبها لي مزية، توسوست منك مزية يا. الموسوس، روح روح يا الموسوس، نرميه وما نبيعهولك. كي تروح تشري كاش عفسه ما تديش كاع صحابك. السلام عليكم حبيبي، انا تاع واد كنيس تاع الكاميرا هذيك اللي قلت لك عليها. واد كنيس وادو كاع جاو معاك. هادو كيف نفهم حبيبي؟ هادو شغل المناصرين تاعي، كل ما نروح كاش بلاصة نشري كاش عفسه يجوا معايا يا خويا. اسمح لي اسمح لي. ديري من الاخر، هاي كاميرا وريقل. يا خويا كنت ساعدنا فيها شوية والله ما نقولوا. هو jamais حبيبي، انت اللي تريد قول لي والله غنقص 200,000 على وجهك. هيا خلاص، هيا هاك حبيبي، هاي نقصنا 200,000 في وجهكم على بالي. هيا هاك حبيبي، بارك الله فيك. جبنا. اصبر اصبر حبيبي، نروحو ناكلو الفال تاع الكاميرا. واش من الفال؟ تاع الكاميرا. هيا هيا هيا. كان باينة تكمل كيما هاك يا jamais تامن واش كاين في التصويره. هذا هو التريكو تاع واد كنيس. هذا هو يا حبيبي. هذا سبع ماشي كاطو شبيك. انا نقول لك سبع. كاطو شبيك، انت ماكش تشوف مليح يا. صح، لا علينا، la couleur كانت بيضاء في التصويره. يا صاحبي تبعتك باش تهبلني على بالك. صح، نهار شفت هاد التصويره واش كليت هذاك اليوم؟ واش دخل واش كليت؟ قول لي واش كليت نفهمك. كليت اللوبيا. إيه راك تشوف، c'est pour ça على بالك كي تاكل اللوبيا تولي تصاب بامل الالوان يا حبيبي، ما توليش تفرق يا. اسمح لي حبيبي، يعطيهولي. ما تكزاجيريش كي تقول للسيد نقص لي في ال prix. بيبي يرحم بابك نقص لي 4 ملايين، على بالي تفاهمنا على ال prix فواد كنيس وكاع، mais هاد الاساك الشباب ماشي ليا يا حبيبي، هذا راه رايح للفقراء والمساكين يا حبيبي. هذا هو يدير 4 ملايين، كيفاش تحب نحيك 4 ملايين؟ على بالي على بالي، حسن العون يا حبيبي، ومو دخل السعادة لقلب الفقير. وش بيك يا خويا؟ ولات للزوالي، ها كدية من عندي وفرحهم فرحهم. بارك الله فيك بارك الله. نزيد لك، اصبر نزيد لك هادو تاع transport وتاع العشاء. الله يحفظك، فرحهم الله يفرحك. Jamais تدي معاك باباك كي تروح تشري. بابا هذا هو السيد تاع واد كنيس. اش راك عمي؟ لاباس وليدي؟ تفضل تفضل. صحيت وليدي. قول لي وليدي التليفون هذا ماشي مسروق؟ حاشا عمي حاشا، راني شاريه من الحانوت يا عمي. إيه وراي ال garantie تاعو مالا؟ واش ندير بال garantie يا عمي؟ واش ندير بال garantie؟ رميتها رميتها يا عمي رميتها. ولا لا صح. قول لي واسمو جدك؟ كيف اسم جدي يا عمي؟ اختي تشري تشري عليا تليفون. تليفون حطبه بابا. اسكت اسكت، انت ما تعلمنيش البيع والشراء، اسكت. قول لي مالا دراهم حتي فيهم سطله ولا؟ لا لا حاشا يا عمي حاشا يا عمي، انا وليد فاميليا انا. ودي هاك هاك هاك، امشي محلنا امشي امشي. علاش يا عمي على خاطيني؟ يا محينك ما تريبش بزاف في ال prix. عزيز هذه راني بارطاجيها في واد كنيس. ABT 2016 حبه نقية، ساومني حبيبي. يا خويا نعطيك فيها 50 مليون. 50 مليون؟ واش راك شايفها زازطافا؟ انتوما اللي طلعتوا لنا الصوت، صح زازطافا شحال فيها من روده؟ يا 4 رواد يا خو تهبلني. وهاد ال ABT شحال فيها من روده؟ 4. سماك c'est la même chose، يعني في زوج عندهم هدف واحد يوصلونا وهذا ما كان، صح ولا لا؟ لا والله غير صح يا خو، عندك الحق حبيبي. ولك حاجة زيد لي مليون الله غير بصحتك. وكي تبيع ما تطلعش بزاف في ال prix. تا هو تاع واد كنيس. انا هو يا حبيبي، وهاي لك البيكاتشو تاعي، سبحان الله تقاري فيها وين تحب. زيد على هذا فيها 4 روادي وثاني roue de secours وزيد poste لداخل يا. الله يبارك، هذه كاع هي ما شاء الله يا. هذه يا حبيبي نقطعها لك 220 مليون. 220؟ انت مريض، مرسيدس هذه. وش بيك شبيك، راني ساعدتك déjà، هذه خير مرسيدس. شبيك هذه في طريق بحرة المرسيدس صغيرة ومحينه كبار يا. يا خلاص يا خو، كي ولات هكذا نديها عليك وين نروحو نتكاتبوا. Jamais تشري من عند les escrocs، surtout هذوك اللي يقولوا بزاف عطاولي. شوف اسامة نوصيك، اذا جاك كاش client وعيط لك زعما ونقول لك شحال تعطي لي في هاد الساعة، قول لي 4 ملايين. شحال تعطي لي في هاد الساعة اسامة؟ 4 ملايين. شحال تعطي لي في هاد الساعة اسامة؟ 4 ملايين. هاي الهضرة حبيبي. وشحال دارت الزينة هذه يا خو؟ من نهار شفتها فواد كنيس وانا مسخف عليها يا خويا. عطاو فيها 4 ملايين. 4 ملايين؟ نعم. شكون عطاك فيها 4 ملايين؟ عطاو عطاو خلاص. شكون هذا؟ وانا نقول لك عطاو يا. اصبر اسامة، هاي هاي. قال لك la vérité sort de la bouche des enfants. اسامة شحال تعطي لي في هاد الساعة؟ نعطيك فيها يا خو 4 ملايين. هاي ليك، ها هو هذا الصح يا خويا، 41 طلقها لك. يا خويا بليس قالها l'enfant هذايا. هذا business كبير ثاني. يا خويا ربح لي بهذيك السومه. لا حبيبي 41. خلاص معليش. هيا مبروك عليك حبيبي. تستاهلهم يا حبيبو jamais ما تامن بالعطيه. ما تقوليش هذا هو ال copie originale جبتيه في واد كنيس الصباح. هذا هو يا حبيبي، هذا copie يمشي بعقلية original. سبحان الله اللي خدم l'original en personne قال لهم copie original خير من l'original يا حبيبي. وشنو شوية غالي على l'original. ها با يا شكون اللي قال؟ هيا انا ندي حبيبي، هاي l'affaire خو ما راطيهاش. هيا بصحتك حبيبي. صحيت صحيت. هيا يماهم يماهم. هيا ما تشريش عفايس جايحين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله حبيبي. حبيبي داوم ال cadenas تاع واد كنيس. انا هو بالذات والصفات وال cadenas. خاصني cadenas باغي نديرها في تصويره تاع واحد المدام blonde شفتها فيها عشقتها. بلا راني بحر خويا العزيز. بلا عقل. شحال عندك انت تعرفها هي؟ parce que ça dépend دوك ال cadenas راك تعرف انواع حبيبي. هي في الصح والله ما تعرفني، انا اللي نعرفها برك. شفتها في انستغرام طلعت فيها نقول لك love عشقتها. حبيبي l'affaire تاعك شوية صعيبة، انت لازم ال cadenas تمشي ب système جندرويد يا حبيبي. جندرويد. جندرويد كيما التليفونات يمشيو ب système اندرويد، ال cadenas يمشيو ب système جندرويد. ما يخفالكش ثاني باللي هادي تمشي par wifi، يعني ما كان له كاع تشقى الجبانه. علق تصويره وراك مريقل. حبيبي تسمى capture d'écran انستغرام ما نجبدها كادنيها ومبروك عليا direct. شحال دارت هادي ان شاء الله؟ 15 مليون حبيبي. اي l'affaire. لا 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 باس. المهم الحباب ما تنساوش ديروا j'aime على هاد la vidéo، و bien sûr ولا بد abonnez في ma chaîne YouTube، sans oublier ma page Facebook في الغيبية. يا سلام. واش حبيبنا وليت تغني راي ولا كيفاه؟ لا لا يا حبيبو. المهم الحباب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.